نص ساعة في والله بطنها. ما شاء الله هالمطر. يا سلام، شو الارض كيف. حطها في اي سياره يا اخي، حطها في سياره البريك. يا سلام، السوداء هذه هي. هذا الرداء. هذا الرادار. وين؟ اوه ما شاء الله. سحاب شوفها. ايه، وهذا عشان على المطر. ما زالت موجودة شيء ما في حمار أهم شيء. شيء لون كاتم. تمطر وعشان مضبطينه ونتعشى وبنتكي وبنمرح. بكره ورانا تمشي ثانيه.